سلام، إذا في هذا الفيديو سوف نتعرف على الرياكت ليست. كيف نقوم برندرة للليست في رياكت جي اس. في رياكت جي اس توجد طريقة واحدة لرندرة الليست، وهي باستعمال الموب. طبيعة الحال هذه الطريقة تستعمل عندما نقوم بكتابة داخل جي اس اكس في مثالنا هذا بهذه الطريقة. يمكن لكم أيضا تستعملوا الفور لوب بشكل عادي، ولكن يعني هذا سوف يجعلكم تقومون بكتابة العديد من الأكواد، مثل أنكم تأخذون الstate تشيرون array، تقومون بعدها بpush elements JSX، ثم بعدها تقومون بأخذ هذه العناصر التي اخترت عليها وتقوم بreturn له، وتعتبر هذه طريقة طويلة ومتعبة جدا، ولن تجد أي شخص يستعمله. يعني طبعا الحال الكل يستعمل الماب. بسيطة جدا، سهلة جدا، واضحة، وهي الطريقة التي تعتبر ستاندرد من قبل رياكت جي اس أو رياكت تيم. أوكي. أول شيء يجب علينا أن نقوم بإنشاء array. فلدينا هذه الarray الجاهزة من WT School. نقوم هنا ونأتي هنا ونقوم برندرة لهذه الarray. طيب، حتى نقوم برندرة لهذه الarray نقوم بحسب كل بيس، نقوم بشكل هذا الكود على مستوى جافا سكريبت. نقوم بكتابة موب. الموب سوف نحتاج أن نقوم بتمرير له callback function. أول شيء سوف نحصل على الفاليو الخاصة بنا، وإذا سوف نحصل على الإندكس. مبدئيا سوف نوضح لماذا نحتاج للإندكس. نستعمله في الحالة الأولى، في الحالة الثانية سوف أوضح فائدة الإندكس. هنا سوف أقوم برندرة للبيتاج، وداخل البيتاج سوف أقوم برندرة للفوليوم بهذه الطريقة. أوكي، كل شيء يبدو واضح، كل شيء يبدو يعمل بشكل سليم جدا. أوكي، بسم هذا سوف نوضح ماذا يوجد. أوكي، لاحظ أن رينج يقوم برندرة لهذه العناصر، ولكن أيضا يعطينا خطأ يقول أنه يجب على كل child في القائمة أن يكون لديه unique key props، أي أنه يكون لديه key خاص به في البروبس. فليس فيقول البعض برايان الليست تم رندرتها، أي أنه المفروض أن رياكت جي اس يعمل، ولكن لماذا يظهر لنا هذا الخطأ؟ أو تقول هو مجرد warning ليس خطأ، هنا يذكر أنه مجرد warning. الإجابة هي أنه خطأ. يعني يجب عليكم أن تقوموا بإضافة الكيز للإليمنتس الخاصة بكم. ما هي فائدة الكيس؟ أوكي، فائدة الكيس، شرح ما الآن. فائدة الكيس سوف يأخذ وقت طويل جدا، وبالتالي سوف نقوم بإخفائه بشكل بسيط جدا. يعني الكيز وهي يمكن اعتبارها مثل ID بالنسبة لرياكت جي اس، حيث أن رياكت جي اس يعتبر الكيز مثل ID، تستطيع من خلاله بالتعرف وأن يقوم بتتبع حالة كل JSX أو كل عنصر. فنقوم بإنشاء كي، نقوم هنا بتمرير كي. الكي يجب أن يكون يونيك. على سبيل المثال، لو هنا قمت بتكرار كلمة أودي هكذا، أقوم بتكرارها هنا، وهنا عوض index سوف أقوم بوضع value. نحن وضعنا key ولكن الkey ليس unique. قم بالفلاش فسوف يعطينا خطأ، فيجب أن يكون الkey unique. فكما قلنا الkey يعتبر مثل ال ID الذي يستعين به React JS حتى يقوم بالتتبع والتعرف على عناصر ال JSX الخاصة به. ففي حال إذا لم يكن لدينا ID unique أو قيمة unique، أو لسنا متأكدين أنه توجد لدينا قيمة unique، فيمكننا الاستعانة بالindex الذي يوفر لنا map، والذي بطبيعة الحال هو سوف يكون unique. وإذا قمنا الآن بالريفرش فيعمل بالشكل المطلوب لإكجاز. أوكي، ماذا الآن لو لدينا ليست من الأوبجكتس؟ على سبيل المثال لا يحمل مستخدمي التطبيق. نحن نعرف أن لكل مستخدم لديه ID، وكل ID هو يونيك، ونحن متأكدين من أن ال ID يونيك لأنه يتم تخزين ال IDs في السيرفر، والسيرفر يقوم بهذه التشيكس عوض عنا نحن فرونت اند ديفلوبرز. وإذا يمكن لنا مع ال ID قيمة معينة، مثل على سبيل المثال في حالة هذه السيارات أو في حالة اليوزرز الاسم، لنا اسم اليوزر. فيمكننا نقوم بإيتريت على هذا الأوبجكت. كما نلاحظ هنا نقوم بالإتصال على كل أوبجكت، ونقوم بالإتصال على كل إليمنت. نقوم بتمرير في الكي الكار دوت اي دي، لأننا كما قلنا نحن متأكدين من أن الاي دي هو يونيك، وهذه على ضمانة السيرفر. وفي حالة البريد فنقوم بتمرير الكار دوت براند، نقوم برندرتها. أيضا يمكننا أن نقوم بإيتريت على أوبجكت، فقط يجب علينا أن نقوم بdeconstruct والأخذ العناصر والترتيب بها في ال JSX الذي نحن نقوم بالاستعانة به حتى نقوم بعرض الشريط في مثالنا هذا الكاس. ونعم، هذا فقط يعني. فيوجد شيئين يجب عليك أن تتذكرهم، وهو أنه تقوم برندرة الليست في رياكت جي اس. يجب عليك أن تستعمل الماب، يعني تعتبر هذه أفضل طريقة. عندما تستعمل الماب داخل عناصر الجي اس اكس يجب عليك أن تقوم
ليكون عنصر كي يكون يونيك حتى يستطيع رياكت جي اس التعرف على حالة الإليمنتس جي اس إكس الخاصة به. قد يسأل البعض هل يمكن أن نقوم بتمرير كي لل H1 في مثالنا هذا أو أي عنصر جي اس إكس؟ الإجابة هي نعم. يجب عليك أن تحرص على أن يكون يونيك. فقط في حالة الموب أو الليست فأنت مجبر على أن تقوم بتمرير key لا يعتبر شيء optional. أما في الإليمنتس الأخرى يعتبر optional. يوجد شيء آخر ربما البعض يقول ماذا لو أنا أقوم بتمرير أو أريد رندرة هذه العناصر كما هي هكذا. يمكنك أن تقوم برندرتها بهذه الطريقة ولا يوجد أي مشاكل ولا الجسم يعطيك أي خطأ. لماذا؟ لأنها لا تعتبر جي اس إكس بل تعتبر قيم نيتف خاصة بجافا سكريبت وليس جي اس إكس، فيمكن أن يكون برندرة لها دون أي مشاكل. إذا نعم، شكرا لكم على المشاهدة. أراكم في الفيديو القادم.